مرحبا بزمن ونشونا ونراحتن ونبكيفن ساعتا واخو سربا تعليقات خوش وجمرة كري وويرك نجمرة يزميش كرن خالي طولتي الغيبة تلكي. والله بلد مجعيدي دا قورمي من أخوشة قديش خالقي بجنددي وبأمتي محمد كيودي يا رب. يعني نعم كون تصوير كي بكن، نعم كون تشتكي بكن، وضعي خوشكي سيئة وجيش ما دعاء بكن بلكي خدي راحتي بيدي إن شاء الله بإذن خدي. مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ شو أخباركم؟ شلون صحتكم؟ طمنونا عنكم أصدقائي. وبري أصدقائي ما كملت بالعربي، بدي أحكي بالكردي. كنت أصدقائي من العيد لهلا ما بصور لأنه بنت حماي تعبانة، وكلياتكم شفتوها عندي. اجت على تركيا وتداوت هون وطابت من سرطان الثدي. هلا صار معها سرطان الرئة واخذوا منها خزعة، ووضع يعني هلا كتير كتير سيء. ادعوا لنا بالشفاء يا رب، إلنا ولأمة محمد كلها يا رب. أفلت من وبخودي وقتي هوتي جمال بداري أبي خبر إيلوجي خبر ما البداري أو دوي أشعة دوي نه؟ ايه. ما البداري أشعة دوي راحت بو وشو تختار جنسي قنصري بتارو ناموي، جنسي سرطان بتارو ناموي. شو البداري تقريبا حيشت ما نشوي سوريا ناخشيا ليه فتلي بس بينا قليل الرئة فتلي الثدي. وشو خزعة جي جي برن هفلد من تحليلي دور كتلة برن أوف سليم هو تشت جي درنكت. چون دكتور گو لي خزعة از دخوازم. اي خزعة جي برن وقتی پرچاکیش خزعة دبنی که تحلیلی ببن او نخشیان تیشار دبی. ويعني وضعي خوي زيادة تعبانة والله. دلي ما ناخذ لا تشتكي تصوير كان لا تشتكي بكن ابدا. ودعاء بكن اول من خدش وبخوازن كسي خوجيت ناقش كيفانه ناكل فتي خوي هر ور بروك خوتاني هاوجي كل فتي منه. ويعني ام دخوازن دربازي تركي كن والله تشت بدست ما دارني انه ارطاب قرار در خستن كسي برنودن وبدون اكسجين مستحيل بلغي. انا تختار حطات روي خوش ما ترستشنا به. هذا طرسماتي البراوي من هذه هذه يعملكم جند دربازي فركنجي انا نكو يساقلميش كرن كنا بأرطاج سوريا مثلا نخوش ورن او بكن اي امشي ليه حيرين ما برنودن وأول ما بخوازن يعني كسي خاطر ديسا خديش وان راضي بي خدي وبيخمبر هوالي گنده بي جنيتي گنده و قچكي بوكد خاوالي سادكن مريك مجيل ورا لي ساد بي خالي سادك يعني دردك خديش گيا راضي بي خدي هوالي گيا بي والله. يعني نه هاو بانا جنك پر پریشان بوبو خدي جي راضي بن. أصدقائي انتم بتعرفوا هي لا عندها أولاد ولا جوز، جوزها توفى قبل الأحداث، هو كمان مش 10 سنين أكثر. لا صار 7 سنين تقريبا، 7 8 سنين توفى جوزها وهي ما عندها أولاد، ما لها حدا غير أخ، وهذا الأخ هو هون بتركيا، لا بيحسن يصلى ولا هي بتحسن تصلي. يعني كتير اكلين همه بس ما بيطلع شي بالإيد. يعني هون ما بتركونا ننزل مشان نروح نضل لنا شهر هيك نطلع عليها أو شي، ما في. بقولوا لنا يا بتكون شهادة وفاة يا ما في. ورب العالمين يرحمها ويرحمنا ويرحم أمة محمد كلها يا رب. الحمد لله هنيك سلفتها الله يرضى عليها ويخلي لها أولادها هي والكناين، والله أبديروا بالهم عليها، الله يحمي لها أولادها ويحمي لها الكناين. والله لو ما هنن يعني وضعها كان كتير سيء. كتر الله خيرهم والله يكتر من أمثالهم، والله لا يوقع حدا يا رب، لا عدو ولا صديق. وهبل مشتن كحولي ما هوناي وشتي نام كونن تصوير كي بكن والله تيتر يعني شيفي مولي خو أمنوكن قندري فكري ما تم مشغولة أم تلفون بردكن سي دو جارو كرن مستشفى نه دو جارو جي كرن مستشفى ودي وضع وكي بري تختر انتشار بيه يعني چارتنه و اکسیژن دپوز دایه. اگر سونیک اکسیژن داره خودنا که تسلیم ببه. یه روزی جو پر خوش بو و اجی تعبان بوم و دمنا چوم تختر درمانی مداری من یزمیش کرد. شکری منی مخزون بلنده دیسا گوده جمرة انسوليني مقاوري دركر وام هوتن. أصدقائي أنا كمان كنت تعبانة كمان تقريبا صار لي 20 يوم، سكري المخزون مرفوع شوي. إيه رحت على الدكتور اللي أعطاني الدواء. وشوي ارتحت. قام البنات قالوا لي تعي اليوم نروح على المزرعة، اليوم الجو كثير حلو. جينا لمينا عقابية سكنة بالمن سكن چه عقابية نروح حزدك بخي ما هو برافكر هيروك تنابو نشادو هيروك گوی چیچەکن. قرص نابونا. ئەپڕ ژی ناکاتم ناو. مسافر من عادة هف بعيد نوشي إيه چولي دارەنگ چێ دەبێ. درنگ چێ دبن نەوەکی ئێ تو ئاو ددێ و تلێ سەدکێ هەڤنۆ درنگ چێ دبن. حەنیفی برێv kirin ez jî heta min çay da serêr ez hatim Henîfê birêv kirî min nikanî ji we re taswîr jî kirana. Sekin teze ingî çilûyî ئەم نەکان هیروکە ساکن گەها ئێستا مسا ناکرد. مسا ناکرد بارۆ ناچوو. ده والله نظام هەڤال من دعا jê re bikin Xwedê şifaliqekî pêdî bi ummetê Mihemed giyadê heval min. û Xwedê kesî gêr neke. Xwedê kesî gêr neke ya Reb. Em li pê bin û li tirbê bin. Ereb dibê lê lê bişêlê. Xwedê pêş me neke vî rûna ya Reb. û em ê sekin ku heval min eger me hîrûk dîn em ê hîrûk me ji birev kin. أصدقائي حنيفة اجت، أنا لبين حطيت الشاي على النار حنيفة طلعت لفوق لمت العقابية، يعني ما استنتني، وطرية طرية مثل المي، كتير طرية وتازة. يعني هون الشجر المنطقة مثلا مثل جبلية العقابية ما بتصير أول، ما مثل الأرض تكون ساوية ومسقية أو شيء. هدول بتأخروا، هاي العقابية جديد قبل بأسبوعين كانت كلها ورد لسه. ناعم ايه لهلا كلها نصه كانت ناعم. هيك. مرة جينا قشينا منها كلها هيك ناعمة. إيه هلا كلهم ما شاء الله طلعوا شلون صايرين، ما أحلاهم. إيه هلا بدنا نروح نشوف إذا الجنريك كبران بدنا نلمه. شوفوا أصدقائي الخضار ما شاء الله، الحشيش شلون صاير، يعني الطبيعة بتجنن بتجنن بالفعل. الإنسان شاد يكون تعبان إذا بيجي على البرية غير الجو غير بيطلع. وهلا بدنا نروح نلم لنا شوية جنريك، إذا في جنريك بدنا نلم جنريك. خليكن معنا. أول مساكن أو هين بعيد ما شاء الله تيدانا بس سوركن حنيفية قرص قرص براف كرن. هنه ساله چونه تێدا مانە. چهار پنج دار بعيدن. هوا دارك هوا دارك هوا دارك لبرا. پارایژی چارانە. ساكن هالبرجي يعني هين بيسترو الدهر ودن دو بينج ودن بعيد كده ودن. أصدقائي هدول شجر العقابية، شجرة الجنريكا بدور عليها ما ضيعتها. تو هون العقابية هون، هدول هدول كلهم شجر العقابية. بس أصدقائي شوفوا لسه كله ناعم، كله ناعم. الخشن خشن حنيفة لمته، هذا كله ناعم وما شاء الله الشجر كبير. وهدول كلهم هنن في شي 10 شجرات. شجرة الجنريك ما بعرف هنا. هبل ما دارك يروكي هبو أنا زملكي من هندوكر أدقارم دفتلم من نادي. يعني دناف زيتون داي دارت بعيبة حفت حيشتكن دارك تاني هيروكي هبو أوي نوبينم أم لي دقارم دقارم جيم نوبينم بعيب جي زوتم حركي أورطة مهوتم بعيب ما دبن هو ساكنة بلد من ها. يعني كي وريك بخويت كي قرص بخويت كي شتل بخويت هي بخويت. تازەیە. تازە ومزانە ژی ساكنة ولد من هين بعيبت سالي چوني تێدا هەنە. بس ما نادگیشتنی ما ژێ نادەکرد. ساكن ما شاء الله زيتون جي گرتي هەنی کەتبان ئەی طريقة چکا بکەی تەبرەکردی. ئەی تێرە بکەم وەکی کیلو نیف کی وەرنا براف کرد. ئەنا وی پیکی دا ژۆر دایە. وەڵا حەنیفە دەستی ناگیێ. نا پیکێ داخە. وەڵای ما هۆنایە. ئەنێ پیکێ داخە سەر گندایە. خدي رب العالمين تنا خوشية وتدردا نادي واو نادي ما ونادي أمتي محمد فيها. خدي دردا نادي ماجي واجي وأمتي محمد فيها أبرد ما نبسنا يعني. وإنسان كتجي خداني خوابن. چوق شكر ديسا. Xudanit xwe hene. Dîsa li wir lê se dikin. Xwedê ji wan razî be. Û wek din tişt bi dest me dernê hevalê min. Yanî em gî dixwazin herin. Em gênde bibînin. Wallah hevalê min dest me nakeve. Wê Tirkiyê de jî qanûnî Tirkî zanê yanî. Qanûnê zanê. Bernadin. Ha sekin maşallah înjor tijî ya Henîfe. Erê erê anê heye de. Mi biref nekir. Wallah hevalê min darî hîrûkê min dake. Şado jî nakay tim bê hîrûk. Kî nebim hîrûk li ku ye. Li vê ortê bû eceba şik bûye. Bes berî vî bi di sê meha wextê em hatine. Li vê ortê bû anê. Ha. Sekin hevalê min. Hevna min jê kirin. Hevalê min sekin tabîa. Çawîr, çîman bi ser dinê ketiye li bes min maşallah. Hîn cot najotine ya. Cot najotin erd gî herî ye. Hevna gî yawan. Guzin hevna. Hevna guzin, çar dar guzin. Na, çi şeş dar guzin. Hevalê min hîsal me tolek xêrî cakî nexwara. Ji dest vî ormanî û ji dest baranê em nehatin. Hîn erd şil e. Hîn tu nikanî bimeşî. Zatim zer zereke le maşallah binarim. Ser dera ketî. Kivarik jî zatim xêrî du caran biref neke. Bû xuzave. Na, بعربي أصدقائي بهذا بالعربي بنقول له شقشايق. هذا شقائق النعمان. شقائق النعمان كمان للسعلة كتير كتير كويس. السعال الديكي كنا نغلي للأولاد ونشربهم منه. Kirmancî. من هذا معني كخكي قيقي برنده هذا. Kirmancî dibên bû kuzave. Spî û sor derdê. Sekin gulî xwe çiqa kîbare. Ana sefer cercî çiçek ketiniye li wir. Sekin heval min rêkî me gîbiye pişînayî. Yani orta em newîrin ona bimeşin. Hatta erd hişk nebe cot najon. Wallah mera newîrî. Sekin nav dara ketî maşallah hişkî ew zerzerik. Hekî ew ê bireftim. Were xer bireftim. Dorê gî çawîre wallah newîrim. Bil heftê tê. Mila cot bajim paşê. أصدقائي طلعوا الخضار ما شاء الله شلون صاير. يعني ما بنستجري ندخل بينه ونلم. هلا يعني وقت شو اسمه ما بريد اذكر اسمه. طلعوا ما شاء الله. الزيتون ما مبين بالنص. وبدي الم لي ورق غار. هاي شجرة ورق الغار. هاي شجرة ورق الغار من حشيش حواليها. والله ما بستجري ادخل بيناتها والم. طلعوا ما شاء الله. خلي شوي الاوراق كمان يكبروا، اوراقها ناعمين هيك قد ما يحملي ما شاء الله. Anê tolek jî giya û biya. طول الدعوة. Seko derhana heye gî bistidan te dî. أنا كنت كبر. من أنا كوجي ما تشوي خد شيكة. أمي تجدك. نکاجی رنگی چای جی پیش وکم هفت مچ چای چی بیه. دمعة ما شاء الله چی بیه. أصدقائي هلا بلشنا سوينا شايتنا. والله بنعبي عليها المي. بدنا نشرب الشاي بعد ما تعبنا شوي، بعد ما رحنا لمينا العقابية. هذا من مچیش کرات بون. نکاجی هم کرونن چای خو وخم. هانا. نکا همی بی قدحی خو جی تجکن و آرتا همی شکری خو تیکنه. هوا سیماوایه، سیماوا جی دو تونه، هم یک آوی چای بوشتکی، یک جی آوی عادی. نکا جی همی شکری خو تیکنه اول من. بعرف انا اول من حتی نکا هم چای خو بدم. اول من سینگی مریشک یعنی بوان رد بین فتایه. آهانا في شکلی. اکرونم نکا تاوکل برغل چیکم. هم برچی بون. هانا في حجمی از هانا قد بکم. أصدقائي جبنا معنا هيك فتايل الفروج. هيك أصابع. أصابع هدول بيقولوا لهم فتايل. جبناهم معنا، بدنا نساوي هلا أكلنا هون كمان جانا. هلا كلهم بفرمون وبدي اغسلهم، وهدول بيجوا نضاف، يعني ما فيهم وسخ او شيء. انا بكب هاي الشقفة بس هيك بهالشكل. اول منا بنجي حاضرتين هم مارو دار دخيل بكي شطاوكلو برغرة برندهونو. ام بتركي فيرد بين طاوكلو برغل، بس بكرمونجي سنجي مريش كيري ام دقاورينن وبرغل تافيركن. هبد من انا كوجي يعني خلاص كم. أصدقائي بخلص فرم اللحمة وبنغسلها وبرجع لكم. أبد من بداري سنجي مريش كيشن. أصدقائي قتلت الصبر وهلا بدي أحمس الصبر، لأنه بدي أساوي صدر الفروج مع برغل. أصدقائي كثير أكلة طيبة وجربوها وما بتندموا. هلا بتشوفوا الطريقة شلون بساويها، كثير كثير طيبة بتطلع. خليكن معنا لبين هلا بنساوي طبختنا. هبرزمن بمارو حتى ام گوشتی خود قورینه و ساکنن کی شیبی خود بکن. اول من گوشتی ما قاوری ما چیک زيت نباتي جي كده نكوجي شعيرة كي تكمي. أصدقائي قلت اللحمة، حطيت زيت وش قد تكون الشعيرية كتيرة بتطلع طيبة. هلا خليكن معنا لبين حتى نقلل الشعيرية. شوفوا تحمصت اللحمة، وهلا بس تتحمص الشعيرية. هبرز من گوشتی ما قاوري رندو بيخو كشاند مچچك زيت كري مشاعرة بوش كرني لكو شعيرة ما بقاوري أمي الوابفتلي. هبرز من سكند شعيرة شو قاوري. أصدقائي تقلت الشعيرية معنا، وهون حيطة حليب بدي أسوي لبن للراعي نكو هون بالشكل. هون خولوية برغل بمريشكا برخولوية هبرزمن هبت الكلات بيشي بيدكن كرمانجد برهايوني هون بالشكل نكوجي قربي بريگنده ایمن به دستو از دکمه هونو بالشكل. اول من نكوجي بيگنده بكري وزيد ستش كتاب ده و بيگنده تيكمي وسر بگرم بمارو. اول من ما بيگنده جكري ساكن هونو بس وظيفة. أصدقائي حطيت لها المي، هلا بس تغلي المي بحط الغطا وبوطيه تحتها لتستوي على السوا. خليكن معنا لطبختنا تصير. اول من وشي بيمابو ساكن ما شاء الله. اول من ماجي جيتي كافيه من ماجي مش بير كرا بخوراوينا والفرت نابو الفرجي تنابو نامو ماجي تي كافيه تعمي برغل خوش تبي وهنا جي خوش تبي، يعني ايه ماجي حزنوكي نوكي. أصدقائي هاي الأكلة بنحط لها ماجي كمان، أنا نسيت أجيب معي ما حطيت. وهون فرمنا سلطتنا أبد من سلتي خوجي وركر وشيفي خوجي نكو ما بنفهمرون أمينو بيلن حتى تشكي خو بكشيني وأمي سكري ما ربنا بلد من أبا نهاية فيديو خو أم نكو أم كي بدن ما شوش أم كي نهاية فيديو خو بدن بساعتها خوش خدي بيغمبر جوارا زيبي. نهاية الفيديو هلا بعطي أصدقائي، يعطيكم ألف عافية وكثر الله خيركم ونكو جبارة باي باي.